كأنه اليوم. كله بلش بانفجار المرفأ. هون كنا أول نهار بعيادة نقالة وخيمة. كتير كان في عجقة ناس عم بتجرب تساعد، بس الأزمات اليوم عم بتزيد. في سندات بتجيك حواليك، طونا الأمن والأمان ودعم نفسي. البيوت ترممت بس الوجع جوا بعده موجود. الحاجة للدعم النفسي عم بتزيد هلأ أكثر من أي وقت. لو ما الدعم والمساعدة ما كنت رجعت على الرياليتي اللي أنا عايشة فيها. هذا اللي حاطني بالأمان. المجتمع اضطر يتعايش مع الوضع، بس ما تعود. كلنا اضطرينا نتعايش مع الوضع، انجبرنا. بس ما تعودنا. لو شو ما صار، لو شو ما يصير، حنضلنا مكملين. أضيق العيش لولا فسحة الأمل.